السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس هذا غادي نخدمو واحد الطابلو، يعني من الاول ديالو ونقادوه، ولانه من خلاله غادي نطبقو مجموعة ديال لي فورمول اللي كتعتبروا اساسيين وخاصكم يعني تعرفوهم. دونك اولا نبداو الطابلو ديالنا، نديرو هنايا جانفي، من بعد نديرو ديبليكي انها باش تعطينا من جانفي حتى ديسمبر بهذا الشكل هذا. من بعد اننا ناخدو نعتبرو اننا حنا اونتربريز مثلا، وعندنا واحد مجموعة ديال لي برودوي مثلا عندنا برودوي الاولاني، ابخي عندنا برودوي الثاني، برودوي الثاني. نعتبرو انه حنا كنبيعو مثلا فقط 6 ديال لي برودوي، يعني بهذا الشكل هذا. نحاولو اننا نقادو واحد الطابلو، دونك غادي نسيليكسيونيو هاد الامور ديالنا كلهم، يعني من هنايا من ديسمبر لهنايا البرودوي 6، يعني من ا واحد حتى لام 7. ومن بعد غادي نجيو لهنايا الجروب ديال بوليس ونديرو توت لي بوردور هكا باش يبان لينا الطابلو ديالنا. ابخي نقادو يعني بعض الامور اللي غادي نحتاجو اننا نحسبوهم، مثلا نجيو لهنايا نديرو توتال، يعني التوتال ديال كل برودوي بالنسبه للعام. تابيلاسيون باش نمشيو يعني السيلول اللي تبعها نديرو لا موين. من بعد اننا نديرو نشوفو ماكسيموم اشنا هو البري ماكسيموم، يعني اعلى معدل باش تباع. نشوفو شنو هو اقل معدل اللي حققوا لنا واحد البرودوي. مينيموم نشوفو يعطينا مثلا شنو هو لو طو ديال الشيفر دافير، لو طو دو شيفر دافير، يعني كل برودوي نعرفوه شحال كيحقق لينا، شحال النسبة ديالو بالنسبة للشيفر دافير جينيرال اللي غيكون عندنا. نشوفو شنو هو البرودوي اللي رونتابيليتي. نبغيو نعرفو مثلا بالنسبة البرودوي اللي هو لو بلو رونتابل، برودوي le plus rentable. نبغيو نعرفو البرودوي اللي اقل لا موان رونتابل، برودوي لا موان رونتابل. دونك يكون الطابلو ديالنا على هاد الشكل بحال ما هكا. نديرو لي بوردور باش يبان عندنا الطابلو. كيبان عندنا هادو انه يعني الكتبة خارجة، دونك ممكن كنجيو لهنايا ونزيدو مثلا بهذا الشكل هذا، ولا نزيدو شوية هنايا باش هادي تبان كبيرة. كذلك بالنسبة لهادي نزيدو نكبروها شوية. لكن الا بغينا مثلا الكتبة كما كنقولو انها ترجع للسطر، فمن هنايا ممكن نديرو هنايا في هادي renvoyer à la ligne automatiquement، و لا ميم شوز بالنسبة لهادي. يعني نعاودو نحاولو اننا نصغرو هكا مزيان، نحاولو اننا نسيليكسيونيو. يعني فاش كيكون عندك واحد لا لين اللي هو طويل بزاف وما باغيش تسيليكسيونيه، يعني بحال هكا تبقى غادي تمشى، يعني ممكن انه تجي لهنايا فقط مثلا تكليكي هنا، كتلاحظ على انه دار لا سيليكسيون لهاد لا لين كاملة. دونك نحاولو اننا نقادو الكتبة ديالنا، نديروها هنايا تكون سونطري، نديروها اون غرا،
نبدلو ليها سميتو النوع ديال الكتبة، نخليوها مثلا بحال ما هكا. نحاولو اننا يعني الطابلو ديالنا نلونوه باش يبان مزيان. نخليوه مثلا بهذا الكولور هذا. لي برودوي يكون عندهم واحد الكولور كذلك، مثلا هاد اللون. بالنسبة نحاول نموديفي هادي نديرها ماجيسكول تي، كذلك ندير لهم واحد اللون بهذا الشكل هذا. نعاود لا ميم شوز. دونك بالنسبه لهنايا فهو غادي يعطيني التوتال ديال كل برودوي، يعني بالنسبه للعام. هنايا بالنسبه للعام وغيعطيني لا موين بالنسبه للعام، ماكسيموم بالنسبه للعام. باغي مثلا يعطيني التوتال بالنسبه لكل شهر. توتال يعني غندير واحد الطابلو اخر هنايا توتال، وندير لا ميم شوز لا موين، ندير الماكسيموم المينيموم الشيفر دافير، يعني لو طون ديال الشيفر دافير بالنسبة كل شهر بحال ما هكا. دونك هادو هما الطابلوات ديالي باش غادي نخدم، واللي غادي نحتاجهم انه فاش غادي نبغي نقاد لي دياغرام ديالي باش يلخصوا ليا جميع الامور اللي كيكون عندي. دونك هكا باش غادي نبداو في الاول، وهذا كمثال يعني فاش غادي تعرف هاد الطريقه هذه كيفاش تقاد الطابلو ديال كيفاش يعني تزيد ليه لي فورمول باش غادي تبقى تخدم. يعني ديك الساعه كل واحد والمجال ديالو، وغادي تطبق على حسب الامور اللي عندك وعلى حسب لي دوني اللي عندك نتايا. دونك هنايا نحاولوا اننا نشوفوا يعني نفهموا هذا الطابلو هذا الطابلو يعني فيه الاشهر من جونفي حتى لديسمبر يعني عام. وهنا عندنا كما قلنا حنا نعتبروا اننا حنا اونتربريز كنبيعوا 6 ديال لي برودوي، وهنايا غادي يكون يعني الشيفر دافير يعني شحال بعنا بالنسبه يعني البرودوي الاولاني شحال بعنا فيه بالنسبه للشهر الجونفي، بالنسبه لفيفري اكسيتيرا. دونك غير خصونا ارقام هنايا، وباش ما نكتبوش حنايا ارقام بحال ما هكا ونبقاو نكتبو بزاف، يعني خصنا واحد المده اللي هي كبيره. دونك كاينه واحد الاداه اللي غادي دير لينا هاد الخدمه هادي. غنمشيو لانسيرسيون، عفوا غادي نمشيو لي فورمول، هنايا وغادي نديرو انسيري اون فونكسيون بحال ما هكا. هنايا غادي نديرو توس، ومن بعد كليكيو على وحده كما كانت هنايا، ومن بعد غنديرو اليا ونحاولوا اننا نكتبوها يعني نكتبو ال يعني في الكلافي، يعني ما يكونش واحد الفرق ما بيناتهم ديال المده باش بهكا تعطينا يعني الاداه على اش كنقلبوا. اليا بحال ما هكا، وغادي نختاروا هذه اليا بوين اونتر بوين بورن ونديرو اوكي. هنايا اشنو غادي تعطيني المينيموم، يعني هنا غادي تقول لك حدد لي واحد القيمه نديرو انه في واحد الشهر مثلا ممكن اننا نحققوا صفر ديال المبيعات، يعني ما بعناش واحد البرودوي. ونديرو الماكسيموم، يعني هادو كتختارهم من عندك. الماكسيموم نديرو اكبر حاجه بعناها مثلا في واحد البرودوي معين، نديرو مثلا 15000 درهم، نديرو 15000 ونديرو اونطري. دونك بهكا عطاتنا واحد الرقم اللي محصور ما بين 0 و 15000. ومن بعد غادي نجيو هنايا ونديبليكيوه، يعني كنشدو هاد السيلول هادي من هاد المربع اللي لتحت ونبقاو بحال ما هكا. دونك غادي يعطيني دائما هاد الارقام هادو غيكونوا محصورين ما بين 0 و 15000، وممكن ديرهم نتايا على حسب الرقم اللي باغي. يعني بهكا كيبان ليا 67 هي اصغر قيمه عطاها لينا، لكن ممكن يعطيك صفر يعني الا زدنا. دونك
بهكا غادي نكونوا يعني عمرنا الطابلو ديالنا بواحد الشكل اللي هو سريع. لكن غيكون عندنا واحد المشكل، انه مثلا نغير هادي، مثلا باغي نكتب فيها صفر، اون فوا غادي نغير غنلاحظ على انه الطابلو ديالي كامل غادي يتغير. غتلاحظوا غنكتب دابا صفر، ندير اونطري، غتلاحظوا على انه كاع الطابلو ديالي تغير. دونك يبقى عندي هذا المشكل هذا. علاش؟ لانه دابا هذا الطابلو هذا خدام بهاد لا فورمول هادي. دونك ان حنايا باش ندوزو هذا المشكل هذا، غادي نسيليكسيونيو الطابلو ديالنا كاملو بحال ما هكا، وغادي نديرو ليه كوبي. يا اما غادي نديرو كونترول سي يعني كوبي، اولا غنمشيو لاكاي هنايا، ومن هنايا غادي نديرو كوبي، يعني بحال نديروها من هنايا كوبي بهذا الشكل هذا. ومن بعد غادي نجيو لهنايا الكولي، وفي هاد البلاصه هادي كولي لي فالور، ونديرو بحال ما هكا كولي. دونك غادي نلاحظوا على انه دابا يعني ما بقاش كتعطينا ديك الفورمول، انه الا غيرت دابا هاد الصفر هذا هو اللي كنا غيرنا قبيله، كانت هي واحد القيمه معينه ورديناها صفر. دابا مثلا نردوها 15، غندير اونطري، ما غاديش تغير لينا، ما غاديش يتغيروا لينا الامور الاخرين يعني هكا. يعني دابا الطابلو ديالنا ولا بقات كما بغيناه. ابخي نحاولوا دابا نشوفوا كيفاش كنحسبوا توتال. يعني الا باغي نشوف الشيفر دافير اللي حقق ليا البرودوي الاولاني بالنسبه للعام، يعني نشوف التوتال ديالو. نحاول نصغر شويه من هنايا، ما بغيش نصغر بزاف لانه كاين بالنسبه ليا كنخدم باكران اللي هي كبيره كيبان ليا واضح، لكن كاين اللي كيبي يعني كيشوف فيديوهات من بورطابل ديالو. دونك هادشي علاش كنخلي هادي كبيره باش يحاولوا انهم يكونوا باينين هاد الارقام. دونك نحاول نصغرها تنفهموا الاداه اللي غادي نستعملو. دونك بالنسبه هنايا عندي التوتال باغي انه في هاد السيلول هادي يتجمع ليا، يعني يكون عندي من جانفي حتى لديسمبر. دونك غنمشي لهنايا غادي ندير تساوي، وغادي ندير هنايا بي جوج زائد، وندير في الكلافي زائد، وندير سي دو زائد دي دو بلس اف دو اكسيتيرا، تنكملهم تنوصل يعني تنوصل ديسمبر بهذا الشكل هذا. لكن وندير اونطري. دونك بهكا حسبت ليا هاد الامور كلهم اللي عطاتني 122961، وعقلوا على 122961. ولكن هذا بالنسبه ليا مشكل، وهاد الطريقه هذه ماشي عمليه. علاش؟ لانه نفترض انه الا كان عندي واحد لا لين اللي فيه مثلا 400 ولا 300 ولا 1000 سيلول وباغي نحسبهم، دونك غادي نخسر واحد المده اللي هي كبيره. زائد انه ممكن نكليكي على واحد السيلول واحده اخرى، يعني بلاصه ما نبغي نسيليكسيوني هادي من غير ما نرد البال، دونك غيكونوا عندي لي كالكول ديالي خاطئين. دونك هاد الطريقه هذه ما خداماش. دونك غنشوفوا شنو هي الطريقه اخرى اللي اسهل ونربحوا بها الوقت. دونك نمسحوا الاولانيه، سواء من هنايا غادي نكليكيو جوج الخطرات ونسيليكسيونيو هاد الامور ونديرو سيبريمي، اولا كنضغطو كنسيليكسيونيو هادي وكنجيو لهنايا هاد البلاصه هادي نسيليكسيونيو ونديرو سيبريمي من الكلافي. دونك بهكا. اذا هنايا فاش كينفعونا لي فورمول. دونك الفورمول الاولى اللي غادي نشوفو هي لا فورمول هنايا نلقاوهم في السام اوتوماتيك، وغادي نديرو لا سام وهنايا كتجي يعني دائما ماشي كتختار لك البلاصه اللي انت باغي، لكن انت كتحدد ليها. نحددو انه من هنايا تال يعني من بي 2 تال ام 2، وغادي نلاحظوا هنايا انه هاد السيلول هادي نديرو اونطري. اولا بعد عطاتنا كما عطاتنا يعني نفس الرقم اللي عطاتنا قبيله 122961. نعاود نرجع لهادي انه كتساوي ايكال لا سوم وقوس بي 2 2 بوين ام 2. شنو كتعني هادي؟ كتعني على انه
هاد السيلول هادي حسبات لينا بدات لي كالكول من بي دو، ها هي بي دو تال ام دو. هذا هو المعنى ديال إيكال صوم قوس بي دو دو بوان ام دو. دونك هنايا حسبنا بواحد الطريقة اللي هي سريعة يعني وغادي نتفاداو انه نوقعو في واحد الخطأ. دونك هنايا غادي نحبس الفيديو باش ما نطولش فيهم، وفي الفيديو الماجي ان شاء الله نكملو لي فورمول ديالنا اللي غادي نشوفو.